ولكن اعطيني مبررات. قلت لك l'arbitrage، oui. اعطيني مبررات. قلت لك l'arbitrage، ما تنساش المدرب اللي نسيتوه كاع، كنت تهضروا غير تتوافق؟ تحكيم، les cartons jaunes، كان السبه تاعنا نحنا بيناتي. واش لعبنا؟ قول لي واش لعبنا؟ واش درنا مردود؟ صح. Zéro tir cadré. اعطيني من الاخر، لاعبين واش هضروا؟ لاعبين قال لك خسرنا التحكيم، قال كنا والو. عاود تسمع joueur ب joueur. ولكن ذكروا التحكيم ايضا. ذكروه، زعما قال لك ماشي هذاك هو السبه، ماندي ولا لو قال لهم ماشي هذا، ما نتسبب زعما ما نحصلوش في l'arbitre. عاود انا سمعت مليح، سمعت discours تاع les joueurs. محرز هضر قال لك la barre haute، ماندي قال لك خسرنا كانوا قولين علينا، بونجاح واش قال لك؟ قال لك كانوا خير منا في الصراعات، في les duels، ما كناش، وحنا نحصلوا غير في l'arbitre. هذا هو اللي ما تبروغريسيش l'équipe nationale، علاه هذه ما تبروغريسيش. انت لعبت كرة كيما قدم. قال لك معزوزي، كاين des hypocrites، ça va، كاين des hypocrites يهضروا كلام ويخيروا الهضرة واش يهضروا. انا ما نخيرش الهضره، والله نهضر لك واش كاين في قلبي، والله العظيم غير راني nationaliste، نحب فريق الوطني وماذا بيا ينجحوا، وانا جزائري تقعد بيا. واش supporter المروك كاش منها، بصح كلمة الحق والله غير نقولها.